أهلا بيكم أصدقائي في crazy.pro. النهاردة هنتعرف مع بعض إزاي نعمل الصورة دي. قبل ما نبدأ أحب أعرفكم على محتوى قناتي في اليوتيوب. قناتي بتختص في تركيب الصور باستخدام تطبيق picsart وتعديل ألوانها باستخدام تطبيق lightroom. طبعا هتلاقي رابط تحميل البيكسارت واللايتروم في الوصف. كمان في الوصف هتلاقي صفحتي في الفيسبوك والإنستجرام عليها كل الصور اللي بعملها في الفيديوهات. أخيرا لو عجبك فيديو النهاردة ما تنساش تشترك معانا وفعل الجرس علشان يوصلك كل جديد. يلا نبدأ. هنا يا صديقي يمكنك تغيير لون الخلفية إذا كانت لا تعجبك. والآن نذهب إلى إضافة صورة. والآن نقوم بمسح أطراف الصورة لتناسب المكعب. بعد ذلك نذهب إلى أدوات ونستخدم امتداد.
بعد ذلك نذهب إلى أدوات ثم تعديل، ونجعل التباين بنسبة 15 والوضوح بنسبة 20. ثم نذهب إلى عملية التمييز ونجعلها 13. وبذلك يكون الفيديو قد انتهى، وإلى اللقاء في الفيديو القادم.